فدلت بلاد كتير، صورت عن حضارات تاريخ كتير بلاد، صورت عن اليابان، عن كوريا، عن الصين، عن كتير بلاد. صار هلا وقت اجي اصور عن بلدي، عن سوريا. انا كابن حلب، كشخص ربيت ولدت وربيت بحلب، كان لازم اجي اتعلم تاريخ حلب، لاني انا ما بعرف شيء عن تاريخ حلب. اليوم بلشت من باب انطاكية. هذا كله ما كان موجود ولا حجرة. أنا هاليوم عم بتعلم تاريخ مدينتي حلب، المدينة اللي ربيت فيها. طلعنا من طريق العقبة، كثير معلومات ما كنت بعرفها كشخص حلبي ولد في حلب، مدينة حلب وربيت فيها. كلياتنا يمكن بنجهل تاريخنا وتاريخ مدينتنا. الروماني كان من هون يبدأ الكاردو. الكاردو اللي هو يعني الشارع المستقيم تبع مدينة حلب، من هون ينتهي عند القلعة. كان هون بهالفترة المدن اللي معظمها مدن ذات طابع روماني، فيها قوس هون أو باب اللي هو من العهد الروماني، قوس نصر. لما دخل العرب المسلمون في هذه الساحة تركوا أتراسهم وبنوا هذا الجامع فوق ما بقي من القوس الروماني. أقدم جامع موجود في حلب جامع الشعيبية، اللي هو أقدم حجرة مسلمة في حلب، أول جامع في حلب. أنا ربيت في هالبلد، في أحلى أيامي اللي كنت ما بنساها في هالبلد. خان الجمرك هو المكان اللي كانت تجي عليه القوافل قبل ما تدخل مدينة حلب، ياخذوا منه ختم الجمرك ويفوتوا عليه يوزعوا لبقية الخانات. خان الجمرك هو موجود هلا في كتير شغلات من النسيج والسجاد والحرير. واحد من الأسواق اللي موجودة جنب قلعة حلب بالطريق بين باب انطاكية لقلعة حلب هو سوق السقاطية. هذا السوق اللي كان فيه الأكل واللحمة، مثل ما بيقولوا أهل حلب كان فيه على أصوله الأكل. هذا السوق عم يرجع هلأ بيرمموه، عم بيعمروه من أول وجديد، من بين القبة من فوق والبواب والسوق بشكل كامل. حلب فيها أكثر من 150 خان. الخانات اللي فيها مثل خان الجمرك نحن رح نروح عليها اليوم، مثل خان الصابون، خان التوتون، خان الحرير، في كتير خانات، أكثر من 150 خان. هدول الخانات كانت تجارة حلب كلها فيها موجودة. هون زعتر القبرصي، هون شيء طيب، عندي الصابون هون شيء تمام.
جامع الإيقان اللي هو من أكثر من 2000 سنة كان عبارة عن معبد حثي، وبعدين وقت دخلوا المسلمين حولوه لجامع اسمه جامع القيقان. الاسم اجى لأنه كان قبل ما يدخل المسلمين كان هو عبارة عن خرابة كانوا يجوا عليه الطيور، طيور القيقان يلفوا عليه، من هون اجت تسمية الجامع. على الصين حكيت عن تاريخ الصين، رحت عن اليابان حكيت عن تاريخ اليابان، رحت عن كوريا حكيت عن تاريخ كوريا. طيب بالاخير مو بلدي اهم منا احكي عن تاريخها؟ لا، اهم من كل هدول، اهم من كل. صحيح عندهم تاريخ مختلف، بس تاريخنا اكبر بكبير بكثير منهم، تاريخنا اكبر بكثير. وين الفرق؟ انهروا البساتين فقط، بساتين للمدينة والنواعير التي كانت شيء تاني بمثل عراقة تاريخ حلب هن فنادق حلب. فندق مثل فندق دار حلبية فيه تاريخ حلب، كل شيء فيه والتحفة، هو من أجمل التحف الموجودة بحلب. أنا شخص سافرت على كثير محلات، قعدت بكثير فنادق، بس مثل هالفنادق بتحسسك بكثير تاريخ. هدول الأشياء الموجودين التحف ما بتلاقيهم غير بمسلسلات تاريخية، مثل مسلسل مثلا باب الحارة، المسلسلات القديمة اللي بتورجيك تراث. تعرف ما هو جميل للغاية. الغرف كلها انتهبت، الابواب، الخشب، شبابيك، شباك كهرباء، الدنيا كلها ما بقي شيء، كلها حمامات، كلها كانت السؤال اللي كنا نسأله دوما، مين بنى القلعة؟ مين الحضارة أو الشخص أو اللي بنى القلعة؟ هذا السؤال إجابته صعبة، لأنه الجواب هو مو شخص بنى قلعة ومو حضارة. القلعة انبنت على تاريخ أكثر من 2000 سنة وأكثر من 2000 سنة، من أيام الآراميين للكنعانيين لبعدهم الرومانيين وإجوا المسلمين كمان. الطابع اللي بتشوف على القلعة هلا هو من أيام الأيوبيين. الأيوبيين عطوا شكل القلعة الموجود. المناطق اللي فيها التراث، المناطق اللي فيها الأبراج، هدول كلهم من أيام الأيوبيين. بنوا القلعة حسنوا عليها. الفيديو أخذ مننا شغل أكثر من اللي متوقعينه، أكثر بكثير من اللي توقعناه. كان المخطط إنه نسوي فيديوهات في أغلب مدن سوريا، حتى إذا قدرنا كنا نسوي في كل المدن، بس للأسف كثير أخذ معنا وقت. إن شاء الله بالمستقبل رح نسوي فيديوهات عن غير مدن، عن بقية مدن سوريا.